السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذا الفيديو مختلف شوية على العادة. هنايا كنت هبطت لمكناس، وهاد البلاصة هادي راه معروفة في حمريه كيتجمع فيها الحمام، صورت فيها واحد شوية وصافي. هنا من بعد ما وصلنا للدار، اول حاجة ثارت الانتباه ديالي هو هاد الحوت هذا، المهم عجبني بقيت كنصور فيه وصافي. المهم ارتاحينا وداك الشيء. من بعد المهم ما صورت حتى شي حاجة حتى الصباح. هانتوما هنايا كنا كنفطروا. المهم كيف كتشوفوا هنايا فطرنا، وفطرنا الوليدات الصغار حتى هما كانوا معانا وصافي. بقينا هكا جالسين مجموعين على الطبلة حتى فطر كلشي. من بعد بقينا كنتذاكروا شنو غنديروا للغدا. قالوا نوضوا نديروا كسكسو. صافي، هنا شي جمع الطبلة، شي ناض للكوزينه. المهم راكم عارفين الدار ملي تكون فيها مجموعين كيتعاونوا. صافي، هنايا انا كنت كنغسل المعينات وكنجمع في الكوزينه. المهم راكم عارفين بنادم من تيفطر وهذا كتكون الروينه. صافي هكا بقينا تجمعنا الكوزينه. المهم هنا راه جينا نطيبو كسكسو. المهم راه درنا الحادقه مشات توجد لينا كسكسو. دارت حيت راه ماشي انا راني معروضة. دارت الدجاج والبصله وسكينجبير. المهم الدجاج ولا اللحم كيبقى على حساب داكشي اللي كتبغيو. سكينجبير، الخرقوم، البصار وشنو اخر درتي؟ الملح صافي، والخرقوم والبصار. صافي هادشي اللي درتو مني. صافي غيديروا دير عليه واحد شوية ديال الماء. كنديرش انايا الزيت، حيت منين كديريه في الزيت الدجاج ما كيشربش العطريه. حتى كيشرب. الطريقة ديالها هي كدير هادشي هكا كيغلى شوية، وعاد حتى كيغلى باش تدخل العطريه في الدجاج. عاد تقلى في العطريه، ماشي كيغلى، كيتقلى. قلت لكم راه كدير واحد شوية د الماء وكتخليه يتشحر حتى كيشرب ديك العطريه ديالو، وعاد من بعد تضيف له الزيت. هذه هي الخضيره ديال الكسكسو. مازال غنزيدو بطاطا، حيت حنا الا ما كانتش بطاطا في الكسكسو راه ما تيبغيش يدوز. والقرعه الحمراء، فين هي القرعة الخضراء؟ راه عليه. ها هما الكرعه، كرعه حمراء وكرعه خضراء، والحار لا غنى عنه. صافي دابا تنوجدو كسكسو ان شاء الله ونشاركو معكم. صافي هنا غسلنا المعينات وجمعنا لافابو. صافي هنايا من بعد ما طاب كتحيد الدجاج وكتولي دير في الخضرة. هذاك الكسكسو شحال درتي له من تفويره؟ شحال درتي له من تفويره؟ جوج. درت التفويره الاولى وهذه الثانية. وصافي ها هو كسكسو وجد، تغدينا به. هانتوما كتشوفوا كيف جات تبارك الله ما شاء الله. وهنا من بعد ما تغدينا وسالينا جمعنا المعينات غسلناهم، شرملنا واحد جوج دجاجات بحال هكا وعمرناهم بالشعريه الصينية. المهم اللي بغى الوصفة كاملة ان شاء الله دابا نشاركها معكم شي نهار. صافي عمرات هاد جوج دجاجات هكا بالشعريه الصينية كيف قلت لكم، ودرتهم في اللاطه وصيفطاتهم الفران ديال الزنقة، يطيبوا في الفران ديال الزنقة. هنايا عاوتاني من بعد ما سالينا الشغال، انا راه كنموت على شي حاجة سميتها القهوة. المهم درنا كاسكروط عاوتاني، كلينا اللي قسم الله. ومن بعد عاوتاني خرجنا ضربنا دويره غير تما في المدينة شوية، ماشي في المدينة غير تما حداهم. واحد الجولة خفيفة عند دوك المحلات ديال مالين 5 دراهم. هانتوما غتشوفوا la vidéo. المهم هنايا كانت سالت الجولة ديالي. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة على قلوبكم، وما تنساونيش من like والاشتراك في القناة، وفرجه ممتعة.